ولا 4 مليون يعملوا ايه؟ يقروا بس. هيرجعوا كلامهم ولا يعني ايه؟ هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ ربنا سبحانه وتعالى قال كده. فاحنا يا جماعه ما تبقوش داخلين كده اهوت، مش عايزين نبقى كمثل الحمار يحمل اسفارا. لا، احنا ربنا ادانا عقل وادانا عينين نقرا وادانا مخ. لازم مش بس ان انا عايز اقرا الكتاب، انا عايز اقرا الاتفاقيات، عايز ابقى فاهم في الانترنت عموما، في الماسنجر، في جوجل، الايميل بتاع جوجل، في الاتفاقات الخصوصيه في الياهو مثلا. يعني من ضمن الحاجات من بعض المواقع دي بيقول لك انا بحتفظ بتاريخك لمده 6 سنين. فتم اتفاق ان التاريخ البراوزنج بتاعك يقل يبقى 4 سنين بس. يعني انت النهارده دخلتي في ياهو كتبتي ميك اب وعرفتي مش عارف ايه عن ايه، ودخلتي كل ده من 4 سنين متسجل عندهم ان مدام هناء ومدام ريم عملوا ايه بالاي بي ادرس بتاعك، او لو كان عنده داتا عنده. فيعني احنا عايزين نعرف الناس ان انت يعني معرض انك تبقى مكشوف تماما، معرض ان في معلومات كتير قوي ممكن تبقى مش محصوره. تاني حاجه الخصوصيه بتاعت الاخرين. النهارده ليه اكتب واحط صوره ان انا امبارح كنت خارج مع مدام ريم واولادها في نادي مثلا الجزيره؟ ما لازم اسالها الاول، هي مش عايزه حد يعرف. لا، ده هي بتطلب من، يعني مش هي ريم بس، يعني في ناس مثلا تخرج خروجه وهي يقول لك بكره بقى على الفيسبوك بقى نشوف الصور دي، يلا انشريها على الفيسبوك. هي دي الفكره يعني هي بقى بقت، في هي برضه يا ريم ما كانش في قبل كده، الناس مش كل يوم عند بعض عشان نشوف الصور. عقبال لما تجيلي وتزوريني هتكون الصور دي عدت عليها 3 سنين، فمش هتبقى بنفس فرحه احنا امبارح كنا خرجنا وعايزين نشوف الصور. يا ده بيطلبوا من بعض حطوا الصور. يعني ده جزء من المعلومه، بس جزء ثاني تفرض ان ريم مش عايزه حد يعرف عنها حاجه. لا، بتعمل مشاكل ساعات. بالظبط. في انواع جديده من الخناقات بتحصل بين الازواج دلوقتي. او حد موجود في الصوره دي ما كانش عايز حد يعرف ان انا كنت موجود في المكان ده، تبقى يعني مشكله كبيره. انا بس عايزه اوضح انه على فكره حضرتك مش كاتب بس المساوئ بتاعه الفيسبوك، ان حضرتك كمان كاتب المميزات بتاعته. لكن الحقيقه احنا النهارده جايين عشان نوضح للناس انه قد ايه المخاطر. المميزات لو انا علمت ابني يعني اي حد يقدر يعرفها، لكن المخاطر بتاعته من ضمن الحاجات الحقيقه المخاطر انه ممكن شركات تستغل الموضوع غلط، انها تاخد بياناتي وتبتدي تخش لي على ان انا بقول ابراج، وتقول لي تفاصيل ممكن اكون انا نفسي اتخضيت، وتبتدي تقول لي مثلا انت بكره، وفي ناس الحقيقه للاسف الشديد بتصدق الكلام ده بسهوله جدا، وتبتدي تقول لي بكره هيجي لك معلن هتكسبي مش عارفه 1,000,000 جنيه. والناس اللي كانت داخله في الموضوع ده جديد ابتدت تبعت فلوس على انها كسبت 1,000,000، فيبعتوا بس ثمن مش عارفه ايه كده، تبعت مثلا $300، وطبعا بتتسرق. يعني حصلت سرقات كتير جدا عن طريق الفيسبوك وخارج الفيسبوك، ووقع فيها اساتذه جامعه، ووقع فيها ناس كبار كتير جدا لان هو واحد بيصدق الحاجات دي للاسف. ثاني حاجه هو كمان بيقول لحضرتك ان انا لو في اطراف ثالثه، وما اكثر كل البرامج اللي محطوطه دي حاططها ناس اطراف ثالثه. يعني واحد عامل برنامج عن امساكيه رمضان، واحد عامل برنامج عن الطبيخ مثلا، فلما بيجي يقول لك ودي allow تسمحي لي ان انا كلنا بنقول allow ومن غير ما نعرف احنا يعني سمحنا بايه. انت بتسمحي له يخش ياخد الداتا بتاعتك، ممكن يبقى مجرم يعني عادي ياخد الداتا بتاعتك كلها اللي عند الفيسبوك بيتبادلها. واحد يقول لك النهارده انا عامل برنامج عن مزايا الميك اب مثلا، ترند جديد في الميك اب، انت قلتي الاونس انك قلتي allow دخل خد الداتا بتاعتك، فانت سمحتي لاطراف ثالثه انت لا تعرفينها انه يخش ياخد الداتا بتاعتك. كتير قوي للاسف بتحصل دعاوي سيئه جدا للتفرقه بين الدول، بالذات الدول العربيه. تلاقي جروب يقول لك نهاجم الشباب المصري، فالمصريين يروحوا قايمين عن بكره ابيهم ويهاجموا الشباب اللي في الدوله الثانيه. ده مش صح. وده ممكن يكون احنا كلام يعني عملنا فصل عن اجهزه المخابرات والفيسبوك، بيخشوا هو بيقول لك احنا بنخش على غرف الشات نشوف العرب بيتكلموا ازاي مع بعض، دي احسن وسيله لدراسه العرب بدل من ان انا اخلي جواسيس موجودين في البلد. جواسيس وبمزاجي يعني حد بيجس عليا يعني ما احنا كاتبين هنا ان احد الناس في اجهزه الاستخبارات يقول لك انا بسمع العرب اشوفهم بيتكلموا ازاي، وهو بيسمع وممكن تاني يوم راح عامل مثلا مشكله طائفيه، يخش يقول لك انا حصل كذا مثلا. والناس للاسف الشديد بتستجيب بمنتهى السرعه. ولا الشعوب العربيه شعوب حساسه ومشاعرها فياضه، يعني اول ما تلاقي كلمه ما اعرفش ايه تقوم داخله زي ما حضرتك يعني احنا للاسف لا نتبين، ان جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا، لا احنا على طول بنؤدي للمشاكل دي. بس المزايا لو مسكت اي واحد يقول لك ما مزايا الفيسبوك، يقول لك انا بعرف كل حاجه، قابلت اصحابي بتوع زمان اللي عمري ما كنت اشوفهم، عملت حاجات جديده، اتعرفت على الناس، حطيت صوري، حطيت البروفايل. المزايا مش هنختلف عليها، ان كلنا عارفينها وكل شويه بتحصل. دلوقتي هو بقى الفيسبوك بالعربي، بقى في خدمه الشات، بقى في خدمات كتيره جدا، بعد شويه يعملوا سيرش انجن
بدل ما تخش على جوجل وهي تخش على الفيسبوك تعملي كل حاجه وان ستوب شوب، مش محتاجه انك تبعدي عنه. فالمزايا مش هنخلص يعني كلنا عارفينها، انما العيوب يا جماعه خلوا بالكم. يعني يمكن انا مع الفيسبوك شويه، انا عارفه ان ليه مخاطر كتير، بس هو من اكتر الحاجات اللي يمكن تكون سخيفه جدا هي الانترنت عموما عامل ده، بس الفيسبوك يعني مكثف بهدله اكتر موضوع العلاقات الانسانيه بقى، وخصوصا جوه المنزل. يعني زي ما حضرتك بتقول بنصحى الصبح خلاص نلبس هدومنا وناكل ونشرب ونقعد على الفيسبوك. لا قبل ما نعمل كده، في ناس بتصحى حاطه اللابتوب على لا، في ناس فاتحين 24 ساعه وشغال طول الوقت. وفيسبوك موبايل، في ناس حاطاها في الموبايل على طول. ده عادي طبعا يعني. فبيجي يعني لما قلنا الناس بتشتغل بتروح شغلها بترجع على الفيسبوك على طول، ده اذا كانتش لا وفي الشغل بتشتغل على الفيسبوك، بس في ناس بداوا يعملوا بلوكينج للفيسبوك عشان بالظبط. المشكله في البيت بقى، يعني الراجل والست اللي المفروض ان هم متجوزين دول العلاقه بقت فتره جدا، هي اصلا ممكن تكون فتره من قبل كده عن طريق شويه البلاي ستيشن ظهرت وعملت مشاكل، وبعدين شويه الانترنت نفسه والهوت ميل والكلام ده. الفيسبوك يعني قتل بلع لو في بصيره امل فهو قضى عليه. لو في فتور بين الزوج والزوجه وفي وعي الكتروني، كل واحد بيبقى قاعد قدام الثاني وكل واحد فاتح اللابتوب ومحدش شايف الثاني بيعمل ايه، هو بيتشات وهي بتتشات، هو بيتعرف على ناس هي بتتعرف على ناس، وبنشوف يعني تقنين او يعني زياده في موضوع المساوئ بتاعه الفتور في العلاقات الزوجيه، وبيحصل زي ما قلت لحضرتك بيحصل خناقات جديده، نوع جديد من الخناقات. انت ازاي تعمل كده؟ انت ازاي تضيف البنت دي؟ انت ازاي تضيفي الراجل دوت؟ انت ده باعت لك رساله. ابتدى في خناقات جديده في البيت المصري او البيت العربي عموما بسبب الفيسبوك. طب دكتور مختار، الحقيقه الوقت خلص، بس احنا موضوع كبير، والحقيقه الواحد بيبقى متحمس، لان انا متاكده ان الفيسبوك ليه مزايا كتير على فكره، انا مش ضده، بالعكس انا معاه، بس زي ما حضرتك بتقول الواحد يقرا عنه كويس قوي، حكايه انه يقرا القوانين اللي داخل عليها، اللي ممكن يحاسب قانونيا هو مش عارف هو عمل ايه، يعني هو فاكر ان هو اتصرف صح، في حين كان في شروط واتفاقيه من الاول كان لازم يقراها كويس جدا وبدقه. وانا سعيده انه اتعمل بالعربي، لان في ناس كتير اللغه ممكن يكون معاها لغه ثانيه غير اللي بننزل، لكن بيبقى عارف كويس قوي ايه اللي بيتقال. فانا سعيده طبعا بالكتاب جدا. بس حضرتك كلمه اخيره تقول للاباء والامهات، لان الحقيقه احنا املنا كبير في الجيل الجاي، فخساره انه يبوظ كده في غمضه عين من غير ما احنا نحس، فتقول بس كلمه اخيره. نقول له بس قللوا الفجوه اللي بينكم وبين الاولاد، انتوا فاهمين ان الموضوع سهل، لا انتوا لازم تبقوا عندكم وعي الكتروني جامد جدا، لازم تقللوا الفجوه عشان تعرفوا تتكلموا مع الاولاد، لازم تراقبوهم، من حقك تراقب لو عايز تراقب، من حقك تساله، تتناقش معاه، تقرب منه تشوف هو بيعمل ايه، تشوف اهتماماته ازاي، مش انك تبقى فرحان انه شايل دماغه عن البيت ومختفي 4 ساعات مش عامل لك مشاكل، زي ما كنا زمان الاهالي بيفرحوا ان الولد قاعد على البلاي ستيشن 5 6 ساعات او قدام التلفزيون والمحصله بيبقى انسان عصبي، بيبقى انسان انطوائي، بيبقى انسان بيعمل حاجات من غير ما اهله يعرفوا حاجه. فلا يا اهالي لازم تقربوا قوي من الاولاد، لازم تبقوا عندكم وعي باللي بيحصل دلوقتي. الموضوع مش زمان يا حبيبي ما تعديش الشارع من تبص يمين وشمال حد اداك حاجه ما تاكلهاش، الموضوع ده خلص، في اسوء من كده بكتير وفي مساوئ كتير. مستنيين الجزء الثاني من الكتاب كمان يا دكتور مختار، متخيله، لان الحقيقه كل يوم زي ما هنا قالت كل يوم جديد في الفيسبوك، كل يوم بينزلوا حاجه جديده، العبقري اللي عمله والملياردير دلوقتي اللي عمله ده مارك زوكربيرج. مارك زوكربيرج كانت فكره منه عبقريه، ملياردير دلوقتي هم المجموعه اللي معايا. عموما بشكرك يا دكتور مختار، وان شاء الله تكون معانا في وقت تاني باذن الله. ودلوقتي نروح لفاصل فاصل ونواصل.